الدخول المدرسي كل عام واعر وكل عام غالي والسلعه غالية. الانسان الفقير ولا غير يتعب شوية في الامور كيما هادو، surtout اللي عنده عدد كبير من الدراري. كاين بزاف اللي يجيو ينقصوا ستيلوات، اقلام ملونة، المبره، ممحه، كاين شغل صوالح باينين يسمى بلا الليستا. كاين اقبال اكثر، ما كل عام راه يزيد الاقبال تاع المحافظ والكراطب وكلش، وكل عام راه تزيد الاسعار ديالهم، بصح ماشي بسومه كبيرة بزاف، بسومه صغيرة معينة. لقيت la différence هنا خير، كاين la différence وليدي، كاين la différence. صرات لنا يا بنتي وين هكذا، وين الواحد ما يلحقش ولا حتى كيما نقولوا يسلف باش يدير الكريدي باش يشري. والحمد لله هاني لقيت هدايا، هاني نشري للدراري ما واش قدرت نخفف لهم واش قدرت. هاد الساعة مازال ما شريتلهاش، عطاونا قائمة الادوات في المدرسة تاعها السنة الاولى ابتدائي بنتي، ولا هاد الساعة مازال ما شريتلهاش. بصح نروحوا دائما البلاصة اللي يكون فيها ارخص حاجة باش نشرو لها ونسيو كيفاش نوفقوه. كيما احنا عندنا الكراطب يبداو من 100,000 وطلع من 100,000 حتى 450 550,000 على حسب القدرة المالية تاع الشخص اللي حاب يشري. لا كنقول له وليدي حسب لي هذونا، يعني اللي قدرت نخلصها واش عندي واجدة واللي ما قدرتش نخلصها وليدي نولي لك. حنا الحمد لله يعني ما كاين سمعت des gens كيما هكذايا مساكين ماهمش لاحقين. كاين هذا تاع CEM qualité، CEM lycée يدير 370,000. كاين هذا تاع الثانوية تاع primaire تاع متوسط 4 pièces يدير 240,000، كل واحد والمقدور تاعو. كاين هذا يدير 190,000، هاوليك بيما حاجة شابه.